النهارده اول يوم لينا مع بعض، صح؟ طيب ان شاء الله يكون اجمل يوم، وبعد كده تبقوا حابين ان انتوا تيجوا دايما. ماشي؟ انا كل يوم عندي؟ لا، مرتين بس. الكورس بتاعنا يا يوسف اسمه، اول حاجه لازم نكون عارفين اسم الكورس بتاعنا ايه. اسمه اوكسفورد فونكس. الكورس بتاعنا اسمه ايه؟ اوكسفورد فونكس. عشان طبعا لو حد يقول لنا انتوا بتاخدوا كورس ايه ما نبقاش عارفين. لا عارفين. الكورس بتاعنا اسمه اوكسفورد فونكس. اسمه ايه؟ اوكسفورد فونكس. طيب ليفل كام؟ الاوكسفورد فونكس المفروض ان هو 5 ليفلز. احنا كده في ليفل 2. ليفل ايه؟ 2. لان ليفل 1 هو ان احنا نكون عارفين الليترز، وانتوا طبعا عارفين الليترز صح؟ طيب احنا كده في ايه؟ في ليفل 2. ليفل ايه؟ 2. طيب احنا المفروض نعمل ريفيجن على حاجه مهمه قوي المفروض كلنا عارفينها، وهي الليترز والساوندز بتاعتهم. يعني ايه الساوندز؟ يعني الاصوات. احنا كلنا عارفين الليترز صح؟ تيجوا نقولهم مع بعض؟ يلا بينا. A C D E F G H I J K L M N O P. ثواني كده عاوز اسمعها من واحد واحد. اللتر اللي احنا وقفنا عنده ده اسمه ايه يا مريم؟ او. ها؟ بعد او لا اللتر الحرف اللي احنا اخر حرف وقفنا عليه. ها قلنا او، بعد او ايه؟ او ايه يا دليل؟ يا نور اسمه ايه؟ يا نور ها؟ او بعد او ايه؟ بي. ها؟ لا هو بي. طيب احنا عندنا كام بي في الانجليش؟ ها؟ مين قال 1 ومين قال 2؟ طيب كل واحد يخليه فاكر الإجابة بتاعته، ماشي؟ طيب نكمل. N O P Q R S T U V W X Y Z. هي دي اللترز صح؟ تيجوا نكتبهم مع بعض؟ يلا بينا؟ لا هنكتبهم على البورد. بس ركزوا معايا، انا ممكن تسمعوني وانا بقول اسم كل واحد، محدش يكتب ورايا اي حاجه. خلاص نقفل السكتش او نقفل النوت بوك بتاعتنا ونحط البنسل، محدش يفتح اي حاجه ولا يبص على اي حاجه، كله باصص معايا. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. اوكي؟ كده عرفنا اسماء الليترز. اسمهم English letter او English alphabet. اسمهم ايه؟ English letter او English alphabet. alphabet يعني حروف، او English letters يعني برضو الايه؟ الحروف. حد قبل كده فكر يعد الليترز دول؟ حد فكر يعدهم؟ طلعوا كام يا مريم؟ لا من غير ما تعدي. انت فكرتي تعديهم قبل كده؟ تعرفوا ان مهم قوي ان احنا نعرف عدد الالفابت بتاعتنا كام؟
فكر يعدهم قبل كده؟ محدش فكر خالص صح؟ طب مين عدهم دلوقتي بسرعة وعرف؟ يوسف هاي 26 اللترز بتوعنا دول في عددهم 26 letters. That 26 letters. 26 letters. تيجوا نعدهم؟ 26 letters. تعالوا كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 فهم عددهم كام؟ 26 letters. عددهم كام؟ 26 letters. ايه ده هو احنا لازم نكون عارفين العدد بتاعهم كام يا بس؟ ايوه لازم نكون عارفين طبعا. معلومة بسيطة زي دي ما ينفعش ما نكونش عارفينها. ماشي؟ مين أول مرة يعرف عددهم النهارده؟ مين أول مرة يعرف إن هما 26 النهارده؟ كلنا؟ كلنا أول مرة نعرف عددهم؟ طب مس إيمان هو أنتِ بتقولي لنا عددهم ليه أصلا؟ هنعمل بيه إيه يعني؟ هنعمل بيه حاجة مهمة قوي هنعرفه دلوقتي. أوكي؟ تعالوا الأول نركز كده على اسم كل واحد فيهم. أول حاجة اللتر ده. Apple. اسمه إيه؟ A. مش بنقوله A. No. A. B. C. D. E. ده هنقوله إيه؟ G. H. ثواني ده اسمه ايه؟ ثواني اسمه ايه ده؟ J. No. يلا بسرعة اسمه ركزوا كده عشان تعرفوا اسمه ايه وهيتقال ايه بالظبط. اسمه ج اسمه ايه؟ ج كأنه في دي في الأول كده صغيرة. ج اوكي بعد كده K. L. ياسين M. N. O. دي ايه بقى؟ سألتكم سؤال من شوية وقلت لكم احنا عندنا كام بي في الانجليش؟ 1 ولا 2؟ ها ركزوا كده بقول عندنا كام بي؟ كام بي؟ ها أنا فاكرة رقم واحد. بي ولا 2؟ ها دول اللي هما فين؟ اللي هما دي ودي؟ امال ايه؟ احنا عندنا عندنا 1 بي 1 بي مش عندنا في الانجليش غير 1 بي واحدة بس. طب هي فين يا ترى؟ فين البي؟ دي ولا دي؟ دي؟ كلكم متفقين على انها دي؟ طب امال دي ايه؟ نو مش بي. برافو تقيلة؟ ايه ده انت شلتها ووزنتها ولقيتها تقيلة؟ امال ايه تقيلة دي؟ احنا شلناها ووزناها ولقيناها تقيلة؟ مفيش حاجة اسمها تقيلة. ها؟ ده اسمه letter B. لكن ده اسمه letter P. لما احط ايدي قدام بقي ممكن كله يحط ايده كده بتطلع هوا. برافو عليكي يا مريم. او بصوا لو مسكنا تيشو ممكن كده كلنا نجرب بالتيشو. هنقول ايه؟ بصوا المفروض لما نقول P ايه اللي حصل؟ P يعمل ايه؟ P
تيشو؟ لا. بيتحرك صح؟ بي. بي. يبقى انا بقول انهي واحده؟ دي ولا دي؟ يبقى دي اسمها ايه؟ بي. اسمها ايه دي؟ بي. لكن دي اسمها ايه؟ بي. بي. التيشو لازم ايه؟ لازم يتحرك وانا بقول بي. طيب لو مش معايا تيشو اعرف منين؟ احط ايدي قدام بقي واقول بي. يلا يا مالك. بي. في هوا بيطلع في ايدي؟ مين طلع هوا في ايده؟ اللي طلع هوا في ايده قال البي صح، لكن اللي ما طلعش هوا في ايده يبقى هو كده بيقول ايه؟ بي. يبقى احنا كده عندنا كام بي في الانجليش؟ 1 بي and 1 P. 1 B and 1 P. Okay? P, B, P, and B. Okay? Easy. نكمل. ده letter ايه؟ Q. هقول لكم سر خطير قوي عن letter Q. محدش يقوله ابدا لحد عشان هي مش بتحب حد يعرفه، بس احنا هنعرفه. اوكي؟ ماشي؟ letter Q لما بتيجي تتكلم نادي عليها ونقول Q بتقف دايما وما بترضاش تتكلم، وبتقف زعلانه قوي وبتعيط. ما بترضاش تتكلم ابدا. لو هي لوحدها عمرها ما بترضى تتكلم ابدا. لو هي مع اختها تتكلم. برافو عليكي. لو هي مع اختها هتتكلم. مين اختها؟ لا في حد تاني من اخواتها واسمه يو. اسمه ايه؟ يو. الكيو ابدا مش هتتكلم غير لو معاها اختها يو. هتقول ايه لما يبقى معاها اليو؟ هتقول كوا. طب الكيو بتتكلم وهي لوحدها؟ لازم دايما اول ما بننادي عليها علشان تتكلم بتعمل ايه يا نور؟ بتعيط ليه؟ عاوزه مين؟ اختها مين؟ يو. فهتقول كوا. لكن وهي لوحدها هتتكلم؟ زعلانه. عاوزه مين معاها؟ يو. طب يا ميس ليه كده؟ تعالوا كده نفكر في الكلمات اللي احنا حافظينها من قبل كده. letter Q زي كلمة queen. زي كلمة question سؤال. زي كلمة quail يعني طاووس. كل الكلمات دي دايما لازم الكيو لازم يبقى بعدها يو. لازم يبقى بعدها مين؟ يو عشان تتكلم. تمام. علشان تعرف ايه؟ تتكلم. ايه ده؟ يعني هي لو وقفت لوحدها مش هتتكلم؟ هتعمل ايه؟ هتبقى متضايقه جدا وزعلانه. طيب بعد كده ده حرف ايه؟ ساوند. مش عايزه اعرف الوردز بتاعته، انا عايزه اعرف الساوند بتاعه الصوت. بيقول ايه الار؟ الاول هو اسمه ار ولا ار؟ لساني بيطلع فوق. ايه ده؟ امال ايه الصوت اللي بيقول ده؟ صوت الر اللي في العربي، مش زي ابدا صوت الار في الانجليش. صوت الار بيقول بيقول ايه الار؟ بيقول ايه الار؟ طيب بعد كده الاس تي يو في دبليو اس واي زد. ايزي. اوكي. طيب بعد كده كان في حكايه بقى تانية عايزه احكيها لكم. تعرفوا ان الليترز دي بتتكلم؟
اه والله بجد بجد يا مريم. ها حد عارف ان الليترز بتتكلم؟ لا محدش قال لكم ان هي بتتكلم ابدا. ازاي؟ انا وقفتها عشان انا كبرت على الحاجات دي. دي بتتكلم ورغايه جدا. الليترز دي بتتكلم ورغايه كده شبهكم بالظبط. انتوا مش بتبطلوا كلام طول ما انتوا قاعدين صح؟ هما كمان اصحاب ومش بيبطلوا كلام طول ما هما قاعدين. عاوزه احكي لكم حكايه ان هما في يوم كانوا في حفله. في يوم كانوا ايه؟ الليترز دي في يوم كانت في حفله. ومين اللي كانت عامله لهم الحفله؟ اللولر لا الكوين الملكه. كوين اسمها كوين امسس. اسمها ايه؟ دي الكوين بتاعت الليترز. دي الملكه بتاعت الحروف كلها. الملكه في يوم كانت عامله لهم حفله. في يوم الملكه كانت عامله لهم حفله وخرجوا في جاردن. عملوا الحفله دي في الجاردن. بدات الملكه سمع اصوات كتير كتير قوي قوي ودوشه. فقالت لهم letters please make an order. letters please. يعني what لا letters please make an order. يعني ايه make an order؟ يعني اقفوا بالترتيب. اقفوا بالترتيب and say your sound. and say your sound. يعني ايه say your sound؟ يعني قولوا اصواتكم. letters please make an order and say your sound. letters اقفوا بالترتيب وقولوا الساوندز بتاعتكم. يعني ايه الساوندز؟ يعني الاصوات اللي هم بيتكلموا بيها. يعني ايه؟ الاصوات اللي هم بيتكلموا بيها. طب يا ترى يا ايسل ايه الاصوات اللي هم بيتكلموا بيها؟ مين عارف؟ ها مين عارف الاصوات بتاعتهم؟ ها مين هيساعدني؟ يا ترى مين هيقول لي؟ يلا بينا كده نسمع الساوندز بتاعت الليترز. أول لتر وهو اللتر A. الA الساوند بتاعه إيه يا ترى؟ الA هو اسمه A صح؟ No, I'm not saying the word. أنا ما قلتش عاوزة word، مش عايزة كلمات. ممكن نركز ونسمع. أنا هقول لكم إيه هي الساوندز بتاعتهم. الساوند بتاع الA أول لما وقفت الA in order في الترتيب فبقت تقول أو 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 بعد شوية قالت صوت تاني وهو A. قالت كام صوت كده؟ قالت كام صوت يا ايسل؟ قالت كام صوت؟ صوتين. مين يقولهم لي؟ ها مين؟ يلا قولي يا مريم. نو قالت كام ساوند كده؟ two sounds. قالت كام ساوند يا ايسل؟ two sounds. and A. كده عرفنا الساوند بتاع letter A. أول ساوند تاني ساوند A. طيب بعد كده اللتر اللي بعد كده هو letter B. هو letter A B. سوري. B بتقول ايه؟ بتقول ايه كده البي؟ تقول ايه البي؟ اوكي يلا نروح لللتر سي. بيقول ايه سي؟ نو. اول كلمه اتعلمناها عن اللتر سي كنا
ايه؟ كات ولا السات؟ كات. يبقى الساوند بتاع اللتر سي هو ايه؟ كل وريني يلا الساين بتاعته. طب هو مش بيقول سي خالص يا مس؟ لا بيقول سي، بس انا بعدين هعرفكم امتى بيقول سي. بس احنا كده اللتر سي دلوقتي بيقول بيقول ايه يا مالك؟ لتر سي كده بيقول ايه؟ طيب نروح للتر دي. بيقول ايه لتر دي؟ عايزه اسمع كل واحد وهو بيقول الساوند بتاعتهم. بعد كده عندنا letter E. الإي هقول لكم برضه سر تاني عن الإي. هقول سر تاني عن الإي، إن الإي دايما مش بتسمع. السمع بتاعها ضعيف. السمع بتاعها إيه؟ ضعيف. فدايما لما حد يجي ينادي عليها بتقول إيه؟ بتقول إيه؟ يبقى الساوند بتاع الإي هو إيه؟ لا مش زي ما بنقول ايه بس بنقولها بعد كده عندنا letter F. بيقول ايه الF؟ شبه الفعل. excellent. بيقول ايه الF يا ايسن؟ بعد كده عندنا letter G. قبل ما نفكر نقول الساوند بتاعه، تعالوا نفتكر كلمة girl. girl يعني ايه؟ بنقول ايه؟ girl ولا جر؟ girl. علشان كده بنقول ان الساوند بتاع letter G هو الساوند بتاع letter G هو ايه؟ طب يا مس ايمان هو كده مش بيقول جي خالص؟ لا بيقول جي، بس هقول لكم بعد كده امتى بيقول جي. اوكي؟ بعد كده اتش. برافو عليكي، كأننا بنطلع نفس. طيب اي كأننا بنشد حاجة كده. وكمان بيقول اي عنده كام ساوند كده الاي؟ 2. عنده كام ساوند يا ايسن؟ 2 ساوندز. اوكي طيب بعد كده letter J. الساوند بتاعه عارفين شبه ايه؟ شبه الجلي. مين بيحب الجلي؟ الساوند بتاعها بيقول ج. مش الجلي بيعمل كده؟ ج يعني بس ج. بعد كده letter K. ايه ده؟ ثواني، احنا سمعنا الصوت ده قبل كده. عند مين؟ عند الكي. برافو يوسف. عند السي. يعني كده يا مس ايمان السي والكي عندهم نفس الساوند؟ عندهم نفس الساوند. الاثنين بنطقهم زي بعض بالظبط، بتختلف بس في الكلمات. انا بعرف سواء الكلمه دي بالسي ولا بالكي من شكل الكلمه نفسها. اوكي؟ بعد كده letter L. الصوت ده hard يعني تخين. بيقول
letter M. بيقول ايه letter M؟ بعد كده letter N. بيقول ايه؟ بعد كده letter O. بيقول ايه ال O؟ لا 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 بس بفتح بقي واقول اوكي. طيب عنده ساوند تاني. هو عنده ساوندز كتير. ساعات يقول او، ساعات يقول او، ساعات بيقول او، ساعات بيقول او. اوكي. فهو برضو الاو بيقول او وكمان بيقول او، بيقول او وكمان بيقول او. يعني عنده كام ساوند؟ 2 ساوند. زي مين؟ زي الاي عندها و اي، وكمان زي الاي عندها واي، وكمان زي الاي عندها اي واي. الاو كمان عندها الساوند وكمان الساوند او، كمان الساوند ايه يا مالك؟ او. طيب بعد كده احنا قلنا البي عندها ساوند كلنا عرفناه، اللي هو ايه؟ هو ايه قلنا؟ او لازم يطلع ايه؟ لازم يطلع هوا. اوكي. بعد كده عندنا مين؟ كيو. الكيو لو قلنا لها تقول صوتها هتقوله؟ تعمل ايه؟ طب عايزه ايه؟ عايزه اختها كيو. الكيو دايما عايزه اليو معاها علشان تقول طيب بعد كده عندنا الساوند ار. قلنا الساوند بتاعه ايه؟ اوكي. بعد كده عندنا الساوند ده سهل قوي، هو اس. لا هو كده بس زي صوت سنيك. يا يوسف. بعد كده عندنا الصوت تي. بتقول ايه تي؟ ممكن تسمعوني الاول؟ بيقول سوري. اوكي. بعد كده عندنا الساوند يو. وصلنا للتر تي. قلنا الساوند بتاعه ايه؟ بعد كده نروح للتر ايه؟ كله بقى مركز. يو دايما في حاجة بتوجعها، بطنها بتوجعها أو حد ضربها، فدايما بتقول لا مش كده انت نايمة على السرير وفي حاجة بتوجعك. احنا بس بنقول اليو الساوند بتاعها كله. يلا يوريني الساين بتاعته ازاي. طيب يعني دايما لما نشوف اليو هنقول ايه؟ طيب عندها ساوند تاني. عندها الساوند تاني بيقول يو. بيقول ايه؟ يو. وعندها ساوند كمان بيقول يبقى عندها كام ساوند اليو؟ 3 ساوندز. كويس عشان ماما قاعده تركزي معايا. طب يو قلنا هتقول ايه اول ساوند؟ طيب ما احنا كنا واخدين بريك يا نور. يلا يا نور روح بسرعه. بعد كده عندنا مين؟ في. ده صوت مش حاجه. صوتها بيقول
يا سيف. فالفي كده بتقول ايه؟ يبقى اول ما تشوف الفي هتتكلم وتقول ايه؟ هتقول ايه لما تتكلم؟ يبقى اول ما اشوف الفي هتتكلم وتقول ايه يا حبايبي؟ اوكي؟ بعد كده letter W. تعالوا نكتبه مقلوب شويه. مش هو عامل كده؟ لو احنا قلبناه كده فشكله عامل ازاي؟ كده. بقى عامل كده. وف وف وف. لا بقى شكل بقي كده بصوا. وف وف وف. فلما اجي اقول صوت الدبليو يا سيف بقول ايه؟ وف وف يا مالك. وف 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 يا نور. الدبليو هتقول ايه يا نور؟ وف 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 يا يوسف. وف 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 وف. وريني يا ريماس. وف وف وف. ده صوت المين؟ صوت مين؟ الدبليو. بعد كده عندي مين؟ اكس. اكس كاني بخبط اي حاجتين في بعض بيقولوا ايه؟ صوت الاكس بيقول ايه؟ اوكي. طيب الواي، شايفين الواي واقفه عامله ازاي؟ عامله كده صح؟ شبه ايه؟ شبه شجره او نخله واقفه عامله كده. عامله ازاي؟ وروني كده. الواي عامله ازاي؟ كده. طب النخله دي وهي واقفه عامله كده لما الهواء بيجي يهزها بتقول ايه؟ يبقى الواي الساوند بتاعها ايه يا سيف؟ يا سيف. يلا يا ريماس قولي لي كده الساوند بتاع الواي ايه يا ريماس؟ برافو عليكوا اكسلنت. يبقى الواي الساوند بتاعها يا مالك. مش زي حاجه. ده ساوند بتاع اللتر واي بس مش زي حاجه. هو بيقول طيب اخر ساوند وهو مين؟ زاد. دول ايه الزاد؟ اكيد كلكم عارفين. شبه ايه؟ لا شبه ناموسه. وانا نايم او نحله بتيجي تعمل ايه جنبي؟ نحله او النمله اي حاجه بتعمل ايه واحنا نايمين تيجي جنب ودننا وتصحينا وتقول ايه؟ كده عرفنا الساوندز بتاعت اللترز كلها. ايه ده؟ هو احنا كنا قلنا اللترز دول كام؟ 26. قلنا هما كام كلهم؟ 26 الكوين. letters. مين فاكر الكوين قالت لهم ايه في الاول؟ الكوين قالت لهم ايه؟ letters please make an order and say your sound. make an order and say your sound. اقفوا طابور وقولوا ايه؟ صوتكم صح؟ كان في letters هنا اشقية وما قالوش صوتهم بس قالوا اصوات كتير يا اما صوتين او ثلاثة. حد فاكر مين هما؟ مين هما اللي قالوا اكتر من صوت؟ مين فاكر؟ الكيو قالت فوق. الدبليو قالت اول حاجة مين؟ الاي. اول لتر كان الاي. كان بيقول ايه الاي؟ كان بيقول ايه الاي يا كريم؟ ممكن بهدوء واللي انا اطلب منه يتكلم بس علشان كلنا نسمع بعض. اول لتر كان بيقول صوتين. هو مين؟ كان مين هو؟ الاي. كان بيقول ايه الاي؟ و اي. and مين تاني كان بيقول two sounds؟ قولي يا ربيع. لا ثواني. قولي يا ايسن. لا الدبليو مش بتقول صوتين. الدبليو بتقول وب بس. ممكن ثواني اللي عارف بس raise your hand وانا هعرف مين اللي عايز يقول. ها
لا ده بتاع البي، ده لتر تاني خالص، ده بي لكن ده يا يوسف بي. ده بيقول ب ب، برافو عليكي، لكن ده بيقول ب ب. ده لتر وده لتر. انا بقول مين نفس اللتر كان بيقول تو ساوندز. ها نسيم. طب تعالوا كده نفتكرهم مع بعض. الاي كانت بتقول كانت بتقول ايه كمان؟ الاي كانت بتقول ايه؟ الاي لا مش ايه كانت بتقول ايه يا نور؟ وايه كمان؟ كمان ايه يا مالك؟ طيب مين كمان كان بيقول تو ساوندز؟ الاي كانت بتقول ايه؟ وايه كمان؟ برافو عليكم شطار. واي كانت بتقول وكمان يعني عندها تو ساوندز. مين كمان عنده تو ساوندز؟ كانت بتقول ايه؟ وكمان كانت بتقول كانت بتقول وكمان بتقول برافو عليكم. طيب تعالوا نشوف كده مين اللي عنده تو ساوندز. يلا بينا. او مين اللي عنده اكتر من ساوند؟ A I O U. لما الكوين قالت لهم بليز ميك ان اوردر، هما ما وقفوش في الطابور كويس، كانوا بيتحركوا كتير قوي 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 وبيتكلموا كتير يا بنات، لان هما عندهم اصوات كتير. كانوا بيتكلموا كتير لان هما عندهم ايه؟ أصوات كتير. فالكوين اتضايقت منهم جدا جدا جدا. الكوين عملت ايه؟ زعلت قوي وقالت للحراس هاتوا قفص. قالت للحراس هاتوا ايه؟ قفص. أنا بحطهم فيه. ايوه، وسمت القفص ده قفص الفاولز. سميته ايه؟ فاولز. سميته ايه؟ فاولز. يعني ايه فاولز؟ يعني الحروف اللي بتتحرك كتير. يعني ايه فاولز؟ الحروف اللي بتتحرك كتير. وكمان اللي بتعمل اصوات ايه؟ كتيرة. مين هم اللي هيدخلوا القفص ده؟ برافو عليكم. واليو. برافو عليكم شطار جدا جدا. مين هم؟ مين هم اللترز اللي بتتحرك كتير وتطلع اصوات كتير والكوين سمت ثواني كده، هي الكوين سمتهم ايه؟ سمتهم ايه؟ فاولز. سمتهم ايه؟ فاولز. سمتهم ايه يا سيف؟ فاولز. سمتهم ايه؟ يعني كده بقى في 5 فاولز لوحدهم محبوسين في قفص؟ محبوسين ليه في قفص؟ برافو عليكم، بيتحركوا كتير وبيطلعوا اصوات كتير. بيتحركوا كتير وبيعملوا ايه؟ أصوات كتير. مين هما؟ يعني هما كام كده؟ هما كام؟ 5. احنا كان عندنا كام لتر؟ 26. بقى عندنا 5 منهم اسمهم ايه يا سيف؟ فاولز. بقى عندنا 5 اسمهم ايه؟ معنى كده ان ال5 دول دخلوا القفص، يعني ما بقوش واقفين في اللاين. ما بقوش واقفين فين؟ يعني ما بقاش في فاولز هنا. الفاولز كلهم بقوا فين؟ بقوا كلهم في القفص بتاع ايه؟ فاولز. يعني ايه فاولز؟ يعني ايه فاولز يا سيف؟ برافو عليك. يعني ايه فاولز يا سيف يا مالك؟ برافو عليك. يعني ايه فاولز؟ يعني الحروف اللي بتتحرك كتير وبتعمل ايه؟ أصوات كتير. طيب بقى فاضل كام لتر؟ تيجوا نعدهم؟ يلا بينا. 1 2 3 4 5 6 7
بقى في كام لتر؟ 21. طب ال 21 دول مالهم؟ بيتحركوا كتير؟ لا. امال ايه؟ لا دول بيتحركوا كتير ولا دول اللي بيتحركوا كتير؟ اسمهم ايه اللي بيتحركوا كتير؟ vowels. ممكن نوطي صوتنا شوية يا سيف؟ سيف اللي بيتحركوا كتير هم مين؟ اللي بيتحركوا كتير هم مين؟ vowels. مين هم؟ اللي بيتحركوا كتير ويعملوا اصوات كتير. طب مين اللي مش بيتحركوا كتير؟ دول اللي هم B C D F G H J. لا الاي هنا K L M N P Q R S T V W X Y. فاحنا بقى عندنا ايه يا حبايبي؟ بقى عندنا 5 vowels. بقى عندنا ايه؟ سيف يا سيف. بقى عندنا 5 vowels وبقى عندنا 21 اسمهم ايه؟ ركزوا معايا في اسمهم قوي. consonant. اسمهم ايه؟ اسمهم ايه يا حبايبي؟ consonant. بقى عندنا 5 vowels و 21 consonant. بقى عندنا ايه؟ 5 vowels و 21 consonant. ايه ده يعني ايه consonant؟ يعني الحروف اللي ايه؟ اللي بتتحرك ولا بتتكلم؟ مش بتتحرك كتير ومش بتتكلم كتير، ثابتة في مكانها وعندها صوت واحد بس. ثابتة في مكانها وعندها ايه؟ صوت واحد بس. بنسميهم ايه؟ consonant. يبقى احنا كده عرفنا ان الليترز كلهم كام؟ 26 letters. طيب في منهم 5 ايه؟ قلنا كده ان احنا عندنا 26 letters. عندنا 26 letters. عدد الليترز كلهم 26 وعندنا 5 vowels. في 5 منهم يا ريماس، 5 منهم vowels. مين هم الفاولز دول؟ A I O U. مالك وسيف. مين هم الفاولز؟ مالك لوحدك. يلا مين هم الفاولز يا مالك؟ يلا يا مالك. مين هم الفاولز؟ A E I ها U. تمام. يبقى الفاولز كام؟ 5 فاولز يا نور. ايه هما؟ A يا دارين. A E I O U. يبقى ال 5 فاولز هما مين؟ A E I O U. A E I O U. A E I O U. كام فاول؟ 5. طب الباقيين دول سميناهم ايه؟ consonant. الباقيين دول سميناهم ايه؟ consonant. يعني ايه consonant؟ يعني حروف ساكنة في مكانها، مش بتتحرك كتير، مش بتعمل أصوات كتير. تمام؟ حصة النهاردة كده عرفنا منها ايه جديد؟ عرفنا ايه ما كناش نعرفه قبل كده؟ أول حاجة عرفنا إن الليترز هما كام؟ 26 letter. بعد كده عرفنا إن الليترز دي كلها بتتكلم. الليترز دي كلها إيه؟ بتتكلم. وعندها إيه؟ أصوات، صح؟ طيب في منهم بيتكلم مؤدب وبيقول صوت واحد بس، وفي منهم بيتكلم كتير وبيتحرك كتير. زي مين يا ريماس اللي بيتكلم هي الكوين لما حبستهم في قفص سميتهم ايه؟ سميتهم ايه؟ vowels. سميتهم ايه؟ سميتهم ايه؟ vowels. سميتهم ايه؟ vowels. A E I O U. A E I O U. اسمهم ايه دول؟
كتير تعمل اصوات كتير. A E I O U A E I O U. طيب كمان قلنا عندنا 20 letter consonants اللي هم مين ال 20 letter consonants؟ اللي مش بيتحركوا ولا بيتكلموا. اللي هم الباقيين لما شلنا الفاولز باقي 21 letters سميناهم consonants. سميناهم ايه؟ Consonants. سميناهم ايه يا مالك؟ Consonants. consonants. سميناهم ايه يا ايسن؟ ها يا نور سميناهم ايه؟ دليل سميناهم ايه؟ consonant. رماس سميناهم ايه 21 letter دول؟ consonant. طيب تعرفوا ان المره اللي جايه الكوين هتعمل لهم حفله تانيه، بس في الحفله التانيه دي هيحصل حاجات كتير قوي قوي قوي، والفاولز هيفضلوا يعيطوا كتير قوي علشان عايزين يطلعوا من القفص، وهيعملوا حاجات كتير قوي قوي علشان يقنعوا بيها الكوين علشان تطلعهم من القفص. مين عاوز يعرف هيحصل ايه؟ أنا. مين نفسه يعرف هيحصل ايه؟ أنا. المره اللي جايه نشوف لما الفاولز هيفضلوا يعيطوا كتير قوي ايه اللي هيحصل. مين مستني المره الجايه يشوفهم؟ مستنيين كلنا. حصه النهارده كده خلصت. نشوف بس فيديو صغير يوري لنا اصوات الفاولز ايه هي. اوكي؟ ماشي؟ لو سمحت هناخد